شوفوا خياتي الروز تاعنا كيفاش جا، حطيته لكم في طبق التقديم نوريه لكم كيفاش جا مفركت. تقدميه مع سلطة ولا هكا حشا فطور، حاجة خفيفة. شوفوا كيجي مفركت، ها للامانة. شوفوا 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 والو ما يتعجلكش، يجي ما شاء الله كيما الروز تاع البايلا، ويجيك بنين على ضمانتي بدون لحم. صدقيني اختي ولا اللي راه يتفرج فيا يجيك بنين. رافقته مع هاد ال jus تاع المخيطو مع اللي راهي السخانه وكاع. شوفوا ما شاء الله شهيتكم في الجنة. تبرديه هكا الله الله. هذا درته النعناع وال citron ليمون. ان شاء الله نشارككم الوصفة ونقول لكم صحة حشاكم ولا غداكم. وخياتي ما تنساونيش ال j'aime وال partage و commentaire حلوة كيفكم باش تكبر هذه العائلة، ونزيد من ان شاء الله نزيدكم من الوصفات الرائعة.